اليوم ان شاء الله باش نشوفوا لو كورون الكتريك جماعه البروميير اني سيكوندير. قبل كل شيء عندنا دو تيب داسوسياسيون دي ديبول. التيب الاولاني هو اسوسياسيون ان سيري اللي الكل نعرفوها بالعربي التركيب بالتسلسل، وعندنا التيب اللي بعده اسوسياسيون باراليل اللي نعرفوها التركيب بالتوازي. قبل ما نوصلوا احنا نحكوا على تركيب الدارة وكل يلزمني نعرف لي سامبول نتاع الديبول. اش معناها كلمه ديبول؟ من بكري وانا قاعده نعاود فيها كان تلاحظوا الديبول هو كومبوزي الكتريك عنده دو بورن، معناها زوز اقطاب، قطب موجب وقطب سالب. نتعدوا نشوفوا كالك سامبول. عندنا اول حاجه الجينيراتور اللي كنا نعرفوا السامبول نتاعو اللي هو المولد الكهربائي. عندنا اللامب، عندنا الموتور، الديود باش يعمل باش يخليني يعدي الكورون في سونس واحد. عندي الانتربتور فيرمي، الانتربتور اوفير، الريزيستانس اللي هي المقاومه، الانتربتور هو القاطعه. عندنا الفيل دو كونيكسيون اللي هو السلك باش يخليني نعدي الكورون. نشوفوا توا لاسوسياسيون ان سيري نزيدو نفهموها. عندي الدار هذه باغ اكزومبل كان نثبت نشوف ان هي تتكون من حلقه واحده مغلقه هيك اللي هي الحلقه معناها ماي بالفرنسي والان سول ماي، وعندك لي ديفيرون ديبول اللي هو اللامب. عندي هوني دو لامب وجينيراتور مركبين واحد ورا واحد ورا بعضهم. وعندي لاسوسياسيون باراليل تتكون لي من هنا اكثر من ماي. كان تلاحظوا عندي هذيك الماي الاولى، عندي الماي الثانيه، وعندي زاده ماي واحده اخرى اللي هي الكبيره معناها اللي ما بين الجينيراتور واللامب الزرقاء. نشوفوا هوني اني لاسوسياسيون باراليل السيركوي نتاعي تتكون لي من اكثر من ماي، بلوزيور ماي، وعندي لي ديفيرون ديبول ما همش مربوطين ورا بعضهم. هذا ايش معناها لاسوسياسيون باراليل. طب باش نعاودو نشوفوا ليزولون والكوندكتور. اش معناها كلمه ايزولون؟ ليزولون هو العازل الكهربائي ما يخلينيش نعدو الكورون، وكوندكتور هو الناقل اللي يخلينا نعدو الكورون. ناخذ انا هوني السيركوي نتاعي، عندي هوني كوطون. نلاحظ اني اللامب ماهيش باش تشعل لي، دونك السيركوي نتاعي اوفير خاطر ما عنديش كورون، اللامب مش باش تشعل. دونك اش معناها ايزولون؟ ليزولون هو كور ما يخليناش نعدو الكورون. طب باش نعاودو نشوفوا الكوندكتور. المره هذه في بلاصه الكوطون باش ناخذ فيه الان كويفر اللي هو خيط من نحاس. كي نسكر الانتربتور باش نلاحظ ان اللامب سالوم باش تشعل لي. دونك عندي كورون قاعد يدور في وسط الدار، والدار المره هذه بالنسبه لي انا فيرمي ماهيش اوفير كيما بكري. دونك الكوندكتور شنو هو؟ ان كور يخلي الكورون يتعدى في وسط الدار في وسط السيركوي نتاعي. طب باش نشوفوا السونس دو كورون الكتريك اللي هو الاتجاه نتاعو. ديما الكورون في وسط الدارة يخرج لي من البورن بوزيتيف، يقعد يدور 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 ويدخل للبورن نيجاتيف. كيفاش نصوروه على السيركوي؟ تو سامبلومون بدي فلاش يخرجوا من البورن بوزيتيف وعاودوا يدخلوا للبورن نيجاتيف. توا باش نشوفوا الانتنسيتي دو كورون اللي هي شدة التيار الكهربائي. نرمزوا لها بالاي، شفناها من قبل نعرفوها. لونيتي نتاعها دون لي سيستيم انترناسيونال هي الا اللي هي لامبير، ونقيسوها على دو لامبيرمتر. لامبيرمتر الكل مازلنا نتفكروا السامبول نتاعو اللي يركب اون سيري مع الديبول اللي حاجتي باش نقيسوا الانتنسيتي نتاعو. عندي الكوم تتربط لي بالشيره النيجاتيف نتاع الجينيراتور، والا بالشيره البوزيتيف نتاع الجينيراتور. كيفاش نلقوها؟ الاي هي الكاليبر فوا ليكتور على ليشيل. عندنا دي تيب دامبيرمتر، امبيرمتر اليغوي اللي هو هذايا، عندنا فيه لي كاليبر هما عندنا الليكتور اللي تعطيه لك ليغوي، وعندنا ليشيل اللي عندنا دو تيب ديشيل من 0 ل 10 ولا من 0 ل 30. وعندنا زاد لامبيرمتر نيميريك جوست انت تركبه في الدار يعطيك ديريكتومون الفالور. في لاسوسياسيون سيري الاي الانتنسيتي دو كورون هي بيدها في اي نقطه من الدار، هي بيدها اللي يعطيها لك الجينيراتور من الاول تقعد تخدم انت بيه غادي غادي غادي، هي بيدها. مي باغ كونطخ في لاسوسياسيون باراليل مش نفس الحكايه. نجيو نشوفوا احنا كيفاش نرسموا الدائره نتاعنا. هوني الكورون باش يخرج لي من البورن بوزيتيف باش يوصل غادي باش يلقى قدامنا، باش يلقى قدامنا باش يتفرق لي الاي 1 والاي 2. الاي 1 تدخل لللامب الحمراء والاي 2 تدخل لللامب الزرقاء. هوني الاي 1 والاي 2 مش قد مي باغ كونطخ الاي 1 والاي 2 مع بعضهم يجوني للاي اللي يعطيها لي الجينيراتور اللي هي لوا دو نو. الصوم نتاع الانتنسيتي الكتريك اللي يدخلوا للنو ايغال الصوم اللي يخرجوا منها، خاطر هما في الاخر باش يعاودوا يتجمعوا لي مره اخرى كي باش يوصلوا للنو الثانيه. دونك هوني نجم يسالني على الاي 2 كيفاش نلقاها الاي 2 باغ اكزومبل، ولا الاي 1 نفس الحكايه. هي الاي نحي منها الاي 1، الاي اللي يعطيه لي جينيراتور نحي منها الاي 1. طبعا بعد ما شفنا لوا دو نو اللي هو قانون العقد باش نتعاودوا نشوفوا طونسيون الكتريك اللي هي التوتر الكهربائي. نرمزوا لها ب
الكل نعرفها من قبل. اليونيتي نتاعها هي الفولت دون لو سيستيم انترناسيونال، نقيسوها اليد دو فولت متر اللي يركب اون باراليل مع الديبول اللي حاجه باش نقيس التونسيون نتاعو. توا كيفاش نصوروها التونسيون هذيا في السيركوي؟ تونسيون نصوروها بأون فلاش، السنس نتاعو يكون لي عكس الكورون الكتريك، جوست في حاله الجينيراتور اللي باش تكوني مع الكورون. احنا كورون الكتريك يخرج من البوزيتيف للنيجاتيف، دونك au borne de générateur باش نصور التونسيون نصورها بأون فلاش يمشي مع نفس السنس الكورون. au borne de تاع اللامب الاولى والثانيه باش نصوروها بأون فلاش يمشي عكس الكورون. التونسيون الكتريك هو غراندور الجبريك، نجمو يكون الفالور نتاعو بوزيتيف ولا الفالور نتاعو نيجاتيف. باغ اكزومبل عندي هوني U1 غادي U2. نستعمل توا اللوا دي ماي باش نطلع لي طونسيون. شو تقول لي انه السوم الجبريك نتاع لي طونسيون دون لا سيركوي ايغال زيرو نول. دونك نختار انا فلاش باش نجم نطبق قانون الحلقات، اللي يمشي مع الفلاش ناخذ بوزيتيف، اللي عارضني ناخذ نيجاتيف. دونك باش تجيني يو جي موان يو 1 موان يو 2 ايغال زيرو. باغ اكزومبل يقول لي اعطيني اليو 2، اليو 2 باش تكون لي يو جي موان يو 1. هذه بالنسبه لقانون الحلقات. توا باش نشوفوا حاجه اخرى اللي هي الكور سيركوي، الداله المقصوره. كيفاش نعملوها؟ باش ناخذ اون فيل كوندكتور سلك باش نركبوا ما بين اللامب دو هوني. باغ اكزومبل شنو باش يصير لي هوني؟ اللامب مانيش باش تشعل لي، علاش؟ احنا الكورون باش يمشي يقعد يسيركول من البور البوزيتيف للبور النيجاتيف باش يوصل غادي عنده حالين، يا اما يتعدى من اللامب ولا يتعدى من الفيل. هو هوني باش يختار، ما هو كي باش يختار هوني باش يختار الحاجه السهله عليه اللي تخليه يتعدى بسهوله. غادي عنده اللامب فيها ريزيستانس معناها باش تقاومه، دونك باش يتعب كي يتعدى، باش يتعدى ديفيسيلمون من غادي. دونك باش يتعدى يولي هو يخير انه يتعدى من الفيل هذاك باش يتعدى فاسيلمون ويخرج على روحه يكمل يدخل البور نيجاتيف نتاع الجينيراتور.